الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. حضرات الأساتذة الكرام الأحباء والإخوة المشاركون المساهمون في برنامج عديدة والإخوة المستمعون، أولا نشكر الله سبحانه وتعالى أن أتاحنا وأتاح لكم هذه الفرصة القيمة لعرض هذه البرنامج ولاستماعها من أبناء هذه الدار. المركز الأساسي والموضوع الأهم الذي اخترناه لهذه الرحلة هو قضية فلسطين، قضية بمعناها الأشمل، كل ما يتعلق بقضايا فلسطين والمسجد الأقصى، فجعلنا هذا الموضوع موضوعا مركزيا أساسيا. أما هذا البرنامج المساجلة الشعرية فهذا لكي تتعمقوا في اللغة العربية، لكي تشعروا اللغة العربية وتتذوقوها وتتعلموها وتتمرنوها. قيل بأن الإمام الشافعي رحمه الله عاش 20 سنة في اللغة والنحو والصرف والأدب، وكان شاعرا بالسليقة والطبع، وقال لو كنت شاعرا، ثم ترك فيما بعد ذلك وهناك ديوان ينسب إلى الإمام ولكن فيه أخلاط كثيرة. قال حينما ترك الشعر قول الشعر: لو كنت أقول الشعر وأقرضه لكنت أشعر من لبيد. ولبيد تعرفون هو أحد الشعراء السبع من المعلقات. فالشعر والأدب في الحقيقة ليس مقصودين لطالب العلم، وإنما هما وسيلتان مهمتان للتفقه في اللغة العربية ولتقوية الأساليب العربية ولفهم القرآن أولا. ولهذا نحن نهتم بالشعر الجاهلي أكثر من الشعر الذي قيل في العصر العباسي والشعر الذي قيل فيما بعد ذلك حتى إلى يومنا هذا. الشعر له قيمة تعرفونه، والشاعر لهم أهمية وقيمة كبيرة. الشعر مأخوذ من الشعور، وكذلك الشاعر، لأنه يكن في نفسه شعورا وحساسية
أكثر من عامة الناس، فيأتي بما لا يستطيع الآخرون بأن يأتوا به. ولكن الشعر وقول الشعر ليس من كسب الإنسان محضا، إنما هو من عطاء الله سبحانه وتعالى. فمن لم يستطع أن يقول الشعر فلا ييأس من نفسه، لأنه من عطاء الله سبحانه وتعالى. لا يمكن أن يكون الإنسان شاعرا بكسبه وبجده وبجهده ولو يقول أبياتا، فهذه الأبيات لن تكون كالشعراء الملهمين. الحقيقة إن الشعراء هم يستلهمون الكلام، أو أحيانا يكونون مقهورين بأن يقولوا الشعر، فإن لم يقولوا فهم يكونون متضايقين كثيرا من داخل نفوسهم. وهذا ليس لا تستغربوا بأن الشعراء يكونوا ملهمين. نعم، يكون الإلهام على كل شخص، حتى يلهم الله سبحانه وتعالى في قلوب الحيوانات، يحيي النحل، والإلهام يكون، والإلهام ليس خاصا بالأنبياء. الإيحاء والإلهام يكون في عامة الناس، حتى يكون في الكافر. هذه المدنية التي نحن نعايشها اليوم، هذه المدنية ما وصلت إليه الإنسان إلا بسبب الإلهامات. وأنا أضرب لكم مثلا هذا نيوتن، وأضرب لكم مثلا هذا ماركوني الذي جعل الراديو. قد ألقى الله في نفوسهم، وبدأوا يخترعون ويخترعون ويخترعون، حتى وصل الإنسان اليوم إلى أنه يدور يصل إلى سطح القمر. فالشعر يا إخوان ليس هو المقصود بالذات، حتى الأدب، إنما نحن نتعلم اللغة العربية لكي نكون متدبرين متبصرين متفقهين في كلام الله سبحانه وتعالى. وكلام الله لا حد له ولا نهاية، فكل من يعد نفسه للغوص كالغواصون والغواصات يستطيع أن يغوص في بحار القرآن الكريم ويستخرج منها اللآلئ. المقصود هو ذاك الموضوع الذي نحن أشرنا إليكم في بداية الأمر. وهذا الموضوع هو يحيي غرضنا، لأن قضية فلسطين أو قضية المسجد الأقصى هي قضية المسلمين، هي قضية الإسلام، ليست قضية عربية. حتى لا يستطيع هؤلاء القوميون العرب لم يستطيعوا أن يجعلوها قضية عربية. يا ليت لو يحققوا هذه القضية أن يكون عربية، لكن لم يستطيعوا، فضلا أن يستطيعوا أن يكونوا هذه القضية قضية إسلامية. لن تتحرر القدس إلا بالعلماء الربانيين، بالمجاهدين الربانيين الأتقياء. وأين هم؟
هاتوا رجالا مثل صلاح الدين ويتحرر القدس. فهذه القضية قضية دينية يا إخوان. إن الله سبحانه وتعالى منذ أن بدأ سلسلة النبوة في إبراهيم وفي ذريته، فخص الله ذرية إبراهيم بفرعيه الأسرة الإسرائيلية والأسرة الإسماعيلية. وقضية الإسراء ورحلة النبي صلى الله عليه وسلم إلى الإسراء ليست هي إشارة فقط، وإنما كان إعلانا صارخا بأن الفضل والكمال والأمانة والمنصب الربانية الذي ألقى الله سبحانه وتعالى على هذه الأسرة الإسرائيلية قد لم تستطع هذه الأسرة أن يحقق دورها، وهم من قتلة الأنبياء، بل هم حاربوا الله سبحانه وتعالى. إن عقائدهم الفاسدة مليئة بمثل هذه الأعمال الشنيعة، في الحقيقة كانوا يحاربونه. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى في سورة الحشر: وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله. من الله، ما المراد من الله؟ هل كانوا يحاربون الله أم كانوا يحاربون الرسول؟ كانوا يحاربون الرسول طبعا، ولكن الله يقول يحاربون الله تاريخيا، وإنهم كانوا حاربوا الله سبحانه وتعالى. حتى في توراتهم موجود هذه الحكاية، إن يعقوب حارب مع الله، صارع مع الله سبحانه وتعالى طول الليل، حتى غلب يعقوب وغلب الله سبحانه وتعالى. وفي النهاية سأله: ماذا تريد؟ ماذا تطلب؟ وقال يعقوب عليه السلام: بارك في أولادنا. قال: ما اسمك؟ قال يعقوب. قال: منذ اليوم أنت إسرائيل. وقد وهبه الله سبحانه وتعالى ذرية كثيرة كما تعرفون. فالله سبحانه وتعالى قد حصر النبوة بعد كانت النبوات منتشرة في رجال مختلفين من مناطق ومن بلدان ومن أسر مختلفة قبل إبراهيم عليه السلام، ولكن الله قد ركز سلسلة النبوة في إبراهيم وفي ذريتيهما الإسرائيلية والإسماعيلية. وخاتم الأنبياء عليه الصلاة والسلام حينما أسري من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، فكان هذا الإسراء وهذا المعراج، وقبل المعراج هناك الالتقاء مع النبيين، وكان هذا الالتقاء وكانت إمامة الرسول على هؤلاء الأنبياء كله كان إعلانا صارخا بأن الله سبحانه وتعالى قد انتزع هذا المنصب من الإسرائيليين وأعطى الله سبحانه وتعالى هذا المنصب إلى هذه الأمة المحمدية، هذه الأمة الإسلامية. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء. هؤلاء الإسرائيليون نعم كانوا لهم فضيلة في دورهم، ولكن لم يحققوا أن يؤدوا هذه الأمانة الربانية، فانتزع الله منهم هذه
وأعطاهم الله سبحانه أعطى الله سبحانه وتعالى هذه الأمة المسلمة المرحومة. وكذلك جعلناكم أمة. لماذا كذلك؟ كلمة هذه كذلك، لماذا كذلك؟ بعد أن انتزع الله هذه الشهادة من الإسرائيليين، أعطى الله سبحانه وتعالى جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء. وهذه المسؤولية ما تقع إلا عليكم يا أبناء ويا إخوان. إن الله، لماذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء؟ هذه الكلمة مركبة من كلمتين، هذه الجملة الصغيرة مركبة من جملتين، العلماء ورثة الأنبياء. لماذا ما قال النبي صلى الله عليه وسلم العالم وارث النبي أو وارثني؟ لأن الرسالة قد انتهت في ذات النبي صلى الله عليه وسلم بكمالاتها وبفضائلها. فقال العلماء ورثة الأنبياء، إشارة إلى أن هذا الدين لا يستطيع أن يتقدم إلا بالهيئة الاجتماعية، بالجماعة. هذا ليس عمل إنسان أو فرد، وإنما هي عمل جماعة. والجماعة هذه هي العلماء. من أين ينشأ العلماء؟ من أين يتربى العلماء؟ من أين يتكون العلماء؟ بمثل هذه المدارس. ولا بد أن نغتنم مثل هذه الفرص. وأنتم إخواننا وأنتم مثل أبنائنا، فأوصيكم يا إخوان من الذين يعرضون مثل هذا البرنامج ومن إخواننا الذين يستمعون، فليس قيمة الاستماع أقل من العرض، لا أبدا. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الإنسان لا يتعلم إلا بحسن الاستماع، عودوا أنفسكم على حسن الاستماع. والذين جالسون هناك ويستمعون هذا البرنامج فعليهم أن يعرفوا قيمة الاستماع. واليوم لو تحسنون الاستماع فستعرضون العرض غدا إن شاء الله. ونرجو منكم أن تغتنموا مثل هذه الفرص، وتغتنموا كل لمحة، كل دقيقة، كل ثانية، وكل يوم لا بد أن تزيدوا من علومكم، من ذخيرة علومكم كل يوم، مما تتلقون من الكتب، مما تتلقون من أساتذتكم، مما تتلقون من مثل هذه البرنامج. وأكتفي بهذا القدر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونشكركم مرة ثانية خاصة على المسؤولين والقائمين على هذه الدار الذين أعطاه لنا هذه الفرصة الغالية، ومن بينهم الأستاذ الفاضل الشيخ نجيب الرحمن، وأستاذنا شيخ المدرسين شيخ إسماعيل حفظه الله، وأشكر جميع المسؤولين، وأشكر إخواننا المساعدين وإخواننا الأعضاء لإعداد مثل هذا البرنامج. وندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقكم ويوفقنا، ويجعل صباحكم صباح الصالحين، ويجعل مساءنا مساء المقبولين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر رئيس الحفلة